السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. كل سنة وانتم طيبين وعود عليكم وعلينا الايام بخير، اللهم امين. طبعا معايا ايه اللي هو اللي ام علي. طبعا ام علي دي جايباها من عنده بتاع الكنافة والقطايف. طبعا انا جايبه الكمية بتاعتي ديت نص كيلو بس. ومعايا طبعا جوز الهند، ومعايا زبيب، ومعايا معلقتين سمنة بلدي، ومعايا معلقتين قشطة اللي هو وش اللبن. وطبعا معايا 3 كوبايات لبن. طبعا لازم تكون لازم يكون اللبن سخن. هنسمي بالله ونبدأ ونحط 3 معالق سكر. طبعا حسب رغبتك، عايزه تحطي سكر تحطي، مش عايزه حسب الرغبه بتاعتك. وهقلبهم زي ما انت شايفه كده. طبعا ومعايا اللي هي دي، اللي هي الطواجن دي طبعا بتخش الفرن. طبعا معايا 4 بولات طواجن. طبعا الكميه. وادي بقى كده يا جماعه اهوت، دي التلات كوبايات اللبن بتاعي. طبعا دوت لبن بقى. طبعا لو انت عندك لبن جاموس عادي هيبقى افضل، لكن من عملت بس بلبن بقر المره دي. كان متوفر عندي وكده، بس طبعا الطعم هيبقى احلى لما يكون لبن جاموس. طبعا وحطيت التلات معالق سكر حسب رغبتك انت بقى، بس الرغبة بتاعت تاني افضل ال3 معالق سكر عشان ما يكونش مسكر قوي ويجزع النفس وكده اهو. ولازم تسخني اللبن قوي. وادي بقى طبعا كده معايا اهوت الطاجن بتاعي. طبعا انا غسلاه ومنشفاه. طبعا وهنزل عليه وادي كده يا جماعه اهوت حطيت ام علي في الطاجن من تحت، وبعد كده بقى الجوز الهند على الزبيب، وهنزل عليهم باللبن زي ما انت شايفه كده. بسم الله ما شاء الله. اه وعايزه اقول لك اللي ما اشتركش معايا في القناه يشترك معايا وتفعلوا الجرس عشان يوصله كل جديد. وزي ما قلت لكم قبل كده اللايكات ببلاش مش بفلوس، والاشتراك برضو ببلاش مش بفلوس. اه وبعد كده بقى هنزل عليه بالمعلقه السمنه البلدي، وبعد كده معلقه قشطه على الوش كده. ما شاء الله، بألف هنا وشفا يا رب على اللي هياكل. وادي كده بقى يا حبايب قلبي اهوت، ده الشكل بتاعي اهو بعد ما خلصتها بالشكل دوت كده. وطبعا بقى تخش الفرن احطها على الشبكه تاخد لون. بس للامانه يا جماعه، انا كنت قايله لكم 3 كوبايات لبن بس انا لما حطيت اللبن جيت ابص لقيت ام علي شربت اللبن مني. فطبعا زودت كوبايه لبن كمان اهو. ده كده طبعا خلاص هدخلها الفرن. وادي كده بقى يا حبايب قلبي اهو بعد خلاص ما دخلت الفرن بالشكل دوت كده اهوت. بسم الله ما شاء الله. بحب احط عليها برضو اللي هو الكريم شانتيه. ما قلتلكوش انا كنت عامله عصير كوكتيل وكنت حاطه عليه كريم شانتيه. طبعا هنزله مع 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 الام علي. ما شاء الله، ده الشكل بتاعي. بألف هنا وشفا يا رب على اللي ياكل. عملت بقى احلى كوبايتين عصير كوكتيل. عايزه اقولك بقى اللي ما اشتركش معايا في القناه يشترك معايا وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. بحبكم في الله. وادي بقى كده يا حبايب قلبي هعمل معاكم عصير برضو عصير كوكتيل. معايا 3 تفاحات، ومعايا برضو حبايتين جوافية، ومعايا 4 صوابع موز. هعمل بهم اقطعهم مكعبات زي ما انت شايفه بالشكل دوت. طبعا فراولة وموز وجوافية وتفاح. طبعا ومعايا عصير فراولة زي ما انت شايفه كده، كله متقطع مكعبات كده بالشكل دوت. لازم عايزه اقولك برضو تكون المكعبات بتاعتك صغيره لان هتاكلها بالمعلقه. ما يكونش المكعبات بتاعتك كبيره. طبعا معايا معلقتين عسل شربات. طبعا لو انت عندك عسل نحل عادي مش مشكله. ما فيش عندك بتحط عسل اللي هو العسل الشربات. الشربات بتاعي دوت ما بمنعوش من التلاجة سواء احنا كنا في رمضان او مش في رمضان. طبعا وهنزل عليهم في العصير الفراولة بتاعي. لو انت عندك عصير مانجا عادي، لو انت عندك عصير فراولة برضو عادي.
لو انت بقى مفيش عندك عصير ولا مانجا ولا فراولة، بتعمل ايه؟ لو انت عندك عصير فروتي برضو بينفع. ما شاء الله كل حاجة بتنفع ما شاء الله. عايزه اقولك اللي ما اشتركش معايا في القناه يشترك معايا وتفعلوا الجرس وتحط عشان يوصلكوا كل جديد، وتحطوا لايكاتكم الحلوه الجميله. طبعا بقى ايه ومعايا ايه اللي هو الايه هصبه بقى طبعا في الكوبايات بتاعتي. وطبعا بقى كان عندي كريم شانتيه، طبعا هنزل عليه بالكريم الشانتيه، ازوق العصير بتاعي. صلوا على النبي يا حبايب قلبي، عليه افضل الصلاه والسلام. كل سنه وانتم طيبين، او ربنا يجعله رمضان سعيد علينا وعلى المسلمين، اللهم امين. اه ما شاء الله، احنا في ايام والله ايام ما شاء الله. اه طبعا ايه بزوق العصير بتاعي زي ما انت شايفة بالشكل دوت كده. اه